السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وما خصكم حتى خير. جيت عندكم اليوم فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت فيديو مغاير تماما، جيت نشكر واحد الناس اللي وقفوا معايا وحلوا ليا، رحبوا بيا وحلوا ليا البيبان ديورهم وكبروا بيا. الله يكبر بيهم، الله يدير بحسابهم. بغيت نشكر امي نعيمه البدويه، الله يكبر بها الله يدير بحسابها، واخا هي في واحد الظروف ما يعلم بها غير الله. والله شي ظروف سبحان الله العظيم، راكم عارفين الظروف ديال بنيتها ولي وحفيدها ونسابها بجوج. الله يحسن عوانها والله يطلق سراحهم يا ربي. الحبس ما تبغيه حتى شي حد. مسكينه كبرات بيا ورحبات بيا، واخا سبحان الله العظيم انا ما قديتش حشمت، قلت زعما مسكينه هي في هاد الظروف وهذا ما قديتش، ولكن قالت لي لا انت الاولى، ووقفات معايا مسكينه ودارت معايا واحد ال live. شافني حتى هو السي الطيب، الله يكبر بيه والله يدير بحسابه والله يشافي اختي طو حتى هي، الله يحفظها ويحفظ لهم بنيتهم، يفرحوا بها ان شاء الله ويشوفوا حفيد وليدهم ان شاء الله وعروستهم جديدة. هما مساكن كبروا بيا ورحبوا بيا في الدار ديالهم، الله يكبر بيهم والله يرحب بيهم. ونشكر خويا الطامو الفرشة، حتى هو جا عند امي نعيمه البدوية، حتى هو مسكين وكبر بيا ودار بحسابي، الله يجازيه بخير. وما كذبش عليكم والله حتى فرحت، قلت شو سبحان الله العظيم، واخا تقول شو كاينين شي ناس اللي ما وقفوش معاك وهذا، لا قوة الله اكبر كبيرة. تيسالي الاذان. اي سأل الآذان. شوف ليلي توحشني، كل ساعة يقول لي فينك وصلتي، فينك واش قربتي، توحشتيني. فين خليناها؟ وفرحت بزاف، وقفوا معايا مساكن وكبروا بيا، الله يجازيهم بخير. وحتى الناس اللي دخلوا عندي كاملين داخل الوطن وخارج الوطن دعاو معايا مساكن وصيفطوا ليا ميساجات، قالوا لي زعما ازمة ودوز دابا كلشي، زعما الانسان خصك تكوني شوية قوية وهذا. ودعاو معايا مساكن، الله يجازيهم بخير، الله يكثر خيرهم. والله زعما شوية تتفرحي تتقولي راه ولات عندي عائلة جديدة الحمد لله، داروا بحسابي ودخلوا عندي من عند امي نعيمه ومن عند الاخ طامو الفرشة ومن عند السي الطيب واختي طو ومن عند خديجة ام البنات. والله يكبر بهم والله يدير بحسابهم. وشكرا لكم كاملين الناس اللي دخلتوا عندي ودعيتوا معايا. يا ربي تشافيني وتشافي جميع المسلمين يا ربي. واللي كيتمنى شي حاجة الله يعطيها لي، واللي باغي وليدات الله يفرحوا يا ربي. ودوك الناس اللي في الحبس الله يطلق سراحهم يا ربي. اختي مريم ووليدها زياد ومنعم وزهير الله يطلق سراحهم، والله يكون عوين لامي نعيمه مسكينه، زعما ديك الحالة صعيبة الله معاها. وعندها حتى هي الناس تيبغيو مريم وتيبغيوها بزاف، سبحان الله العظيم. اللي ربي يحبب فيك العبد ديالو، سبحان الله. واحد المعزه، كل شيء كيبغي مريم وتيبغي، فهمتي، بغاو تخرج بزاف د الحوايج. وان شاء الله نتمناو يا ربي في الجلسة الجاية ان شاء الله، نتمناو يا ربي كاملين تخرج مريم ووليداتها. بعدا مريم وداك الوليد مسكين ما ذنبو حتى شي حاجة، الله يهديه مخلوق وصافي. هادشي اللي غادي نقول لكم. ان شاء الله يسمعنا عليهم ربي اخبار الخير وتخرج هي ووليدها ان شاء الله. اما الدراري راهم ما يصبروا السجن، اما هي مسكينه ما مع وليدها وبنيتها وراجلها ما صابراش. نتمناهم الله يا ربي يفرجها عليهم كاملين ويدير لهم طريق في الضيق يا ربي ويفرجها عليهم. وامي نعيمه الله يعطيها العوين، هادشي اللي كاين، الله يعطيها العوين. راه ماشي ساهله مسكينه، الدار فيها 4 العائلات والوليدات الصغار، ماشي ساهله مسكينه. الله يكون معاها، الله يكون معاها. الله زعما بقات فيا صراحة. كتشوف شي حوايج غير في التليفون، انسان يقدر يلوم، يقدر يدي الذنوب، يدي الاثم. شي حوايج انا تاكدت وشي حوايج ضروني في خاطري، قلت شو شحال د الناس تيظلموا الواحد غير بالظن ديالهم وهما ما شايفين حتى شي حاجة غير من البعد. وانا ما كذبتش عليكم، والله بقى فيا الحال، وتندعي معاها يا ربي تفرجها عليها وتفرجها على دوك المساجن المساكن، وتخرج مريم ان شاء الله على خير وبخير هي وليدها زياد. وهذا الشيء اللي تنقول لكم. مرة اخرى تنشكركم داخل المغاربة كاملين، داخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا لكم كاملين الناس اللي دخلوا عندي جداد، حتى انا ولاو عندي مشاهدين جداد وكبروا بيا ودخلوا عندي وقالوا لي احنا غنبقاو متابعينك دائما، احنا معاك. ودعاو معايا مساكن، ودعاو مع يا ربي شافيني لوليداتي ولا اللي يضرني ليهم يا ربي. وانا حتى انا كنقول لكم يا ربي الله يخليكم طولة العمر وبصحيحه والسلامة يا ربي، وتتفرحوا بوليداتكم، واللي تيتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه. الصحة هي اهم حاجة، يكذب عليكم الكذاب، اللي عنده صحيحته عنده كل شيء. هادشي اللي كاين، وكنشكركم وتنقول لكم شكرا مرة اخرى وبسلامه عليكم. فيديو قادم ان شاء الله.